واحد النهار كنا جالسين مجموعين كل شيء، ما عقلتش على راسي، فقت الصباح لقيت راسي حدا صاحبه. C'est pas anodin ليك، واش ياك ما نعستو نتوما بثلاثة مع بعضياتكم؟ المهم التصويره وصلت لراجلي. جاوبيني، واش التصويره بين انكم بثلاثة نعستو في نفس الوقت؟ Oui. كيف حالك؟ واحد النهار فاش كنت معاه كنا فعلا كنا في البر، وكان وقع بيناتنا غير موقف بسيط وحطوا ليا في جبهتي. كيفاش دابا غادي يسامح ليا؟ ما يمكنش، هذا ما معاش مفاهمه حتى الهضرة ما يمكنش. ميرسي. الو، السلام. السلام عليكم. لاباس عليك؟ كلشي بخير؟ كلشي بخير، ولكن انا راه مقوده، عافاك حيدي les commentaires. واخا، انا حيدت لكم. مرحبا بك. شحال عندك من عام؟ عندي ما بين 25 و 30 عام. D'accord. كتعيشي في الامارات، في الخليج، فين؟ كنت انا من 2018 وانا مجروقه في الخليج. 2018، OK. ايوا اليوم شحال اليوم قلتي؟ ما بين 25 و 30، OK، ايوا. كنت في واحد البلاد خدامه وتعرفت على واحد السيد وداني لواحد البلاد اخرى باساس زواج. D'accord. وهذاك السيد، هذيك البلاد اللي هو فيها ما كيدخلوش لها المغربيات بزاف. D'accord. مزيرين عليهم القضية ولا حيت ما فيها ما يدار؟ هي فيها ما يدار بزاف، ولكن مزيرين على المغربيات. سمح لي ماما كترعد، عرفتي ما يمكنش. انت ما كيعرفك، ما محيدين les commentaires، وغيكون القصة ديالك بحال القصة ديال بزاف ديال البنات. كملي. ما كنظنش، حيت انا مقفلة اللايفات ديالك كلهم، ما عمرني سمعت بحال القصة ديالك. واخا، المهم خرجت صافي، داك المدينة اخرى، بلاد اخرى ما فيهاش المغربيات بزاف، ايوا. انا باش ندخل لهذيك البلاد كان خاصني شي raison باش ندخل، يعني ما غنجيش ندخل. فهو قال لي غندير واحد ال projet وغنديرك شريكه فيه. C'est bon، هذاك الشيء اللي كان، دخلني لهذيك البلاد بشركه، المهم واحد السبا كبير وهذاك الشيء. هذا هو الحاجة اللي المهم. هذاك السيد كنت عشت معاه la belle vie، عشنا مزيان، كلشي بخير. تزوج بك؟ ما كنت اييه. D'accord. ضروري، حيت اصلا صعيب الزواج في هذيك البلاد وصعيب حتى يدخلوا لها حتى المغربيات. تزوجتي به في مصر ولا درتو الورقة تماك؟ تزوجت فيه في البلاد اللي كنت خدامه فيها. D'accord، كملي. المهم قلت لك عشت معاه la belle vie وهداك الشيء كامل، ما كتبش مع داك السيد، تفارقت انا وياه. واخا، شحال بقيتي معاه تقريبا؟ تقريبا شي عام ونص. D'accord. À part المصاحبة اللي كنت مصاحبه معاه، الزواج زعما. وجمعتي شي فلوس ولا والو؟ Bien sûr، هو ما كان مخصصني من حتى شي حاجة الصراحه، وبقى حرته فيا لحد الان، يعني كما كنقولوا. D'accord، OK. Donc عام ونص عشتي الحب والسعادة والفلوس، علاش تفارقتوا؟ تفارقنا حيت كانت مرتو عرفات ومهم طراو مشاكل وداك الشيء، صافي وتفارقنا. بقى حاصل فيا ال projet، انا شريكه فيه، وديك الساعة يعني واخا هكاك هو الممول فيه، يعني انا غير خدامه غير بخدمتي، يعني هو اللي هو sponsor. Donc جلسنا à table، قلت ليه شنو غنديرو شنو غنديرو، قال لي انا cadeau مني غادي نخلي لك ال projet كامل. C'est gentil. المهم انا مقاتله مع الوقت، كنخدم، كنخلص الخدامة اللي معايا، كلشي مزيان، امور غادا مزيان. الصراحة يعني واحد الفكرة على هذيك البلاد، ماشي كلشي بحال بحال، يعني هذيك الجهة كاينين الناس اللي مزيانين، والطليق ديالي من الناس هادو. C'est bon، هادشي اللي كان. بقيت واحد المدة زعما بلا بيه، زعما موقفه راسي وهداك الشيء، كيعيط ليا ما بين فترة وفتره: كيفك؟ واش خاصك شي حاجه؟ هادي صافي. انا عندي واحد صاحبتي من هذيك البلاد نفسها، كما كنقولوا شوية شمال، يعني كدير سهرات، كدير خروجات، كدير شحال من حاجه. انا بهذاك الفراغ اللي خلى لي هذاك السيد. هي بنت ديك البلاد؟ اه، هي بنت ديك البلاد، حيت انا ما كنتصاحبش مع بنات البلاد ديالي. ايوا. صافي، هادشي اللي كاين. المهم هي صاحبتي من نهار حطيت رجلي في ديك البلاد، كانت cliente عندي، صافي وبقات المعرفة. هي مزوجه، عندها شي وليدات ولا ديال راسها؟ هي من الطبقة المخمليه في هذيك البلاد، يعني مزوجه وعندها وليداتها، ولكن كل واحد عايش في حاله. المهم هذيك السيدة كانوا كيجيو عندها غير كبار الشخصيات، يعني كما كنقولوا، حيت هذيك البلاد already مشددين بزاف، يعني ماشي اي واحد. المهم اللي في الخليج غيكونوا عرفوها. صافي هادشي اللي كاين. كنت كنمشي عندها كلشي بخير، أمور مزيانة، وكان ديما كيكون عندها واحد السيد، أنا ما كنردش ليه البال بزاف، ولكن ديما كنشوفو داير نضاضر، داير قب، مخبي يعني في واحد الجهة، ما المهم يعني عليه الضباب كما كنقولوا، ما معروفش مزيان. صافي المهم أنا كنت كنمشي ديما، فين ما كنمشي كنلقى داك السيد، فين ما كنمشي. واحد النهار وانا كنا جالسين وانا نسولها، قلت لها السيد شكون وهادي؟ قالت لي هاد السيد راه كنعرفو من زمان، كيجي كيجلس معنا كيسهر معنا وكيمشي في حالاته. OK، انا من هذاك الفراغ اللي عندي ولا هذا ما عرفت شنو قال لي راسي، بقيت كنمشي كندوي معاه، كنحاول نجبد معاه الهضره، كنحاول هذا. هو ديما ما كيعطيكش راس الخيط، فهمتي؟ يعني ديما OK. من بعد بحال بدا كيرتاح ليا شويه، قال لي سنابك سنابك، المهم داكشي بدينا. من بعد تقريبا دابا شي عامين وانا كن حياتي في خطر دابا، وكنعاود ليك. خليني نكمل ليك واخا. المهم عرفتو كلشي. كان عندي مشاكل في ال projet ديالي، حيت كما قلت لك sponsor اللي كان صحيح مش هذاك السيد. المهم عاودت ليه كلشي، بديت كنخرج معاه كنمشيو هذا، بدا كي هذا، ولكن غالبا تيقول لي زعما نجي عندك للدار، ما كيبغيش نتلاقى معاه في برا. المهم عاودت ليه مشاكل اللي عندي في ال projet ديالي، قال لي انا معاك، ولا هزني يعني اجار كلشي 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 عليه هو، يعني هو ما عارفاش خدمته، ما عارفاش شنو كيدير. ولا ما كيبغيش يجاوب على السؤال. هو شوفي تيقول لك انا معاك OK، انت ما ناقصك شي معايا، ما ناقصك حتى شي حاجه، ما تسوليش بزاف من هذا النوع. وانا كنت في واحد la période اللي مأزمه بزاف بال projet ديالي، حيت هذاك هو الحاجة الوحيدة اللي مقاتله عليه، ما بغيتهاش تمشي. فهمتك. المهم هو السيد قال لك المشاكل ديال الخدمة عليا انا، كيعطيك فلوس صحاح. ايوا كيعطيني فلوس صحاح. درت بزاف د الحاجات في المغرب، في بلادي، درت في البلاد شحال من حاجة. انا من النوع اللي جاتني مرسيدس هديه شحال، يعني من واحد الطبقة اللي وليت فيها مزيان. صافي ملي مشى هذاك السيد الاول بحال قلت ربي راه عوضني بهذا السيد الثاني. OK غير شوف نهار كتخرجي مع فمك ربي عوضني. في جاية من موراها. OK واحد النهار كنا جالسين بحال هكا، هو من النوع اللي ما تيقدرش يجلس هو بوعيه، ضروري خصو يكون فاقد الوعي. اش كيدير من غير الطاسه؟ كيستعمل la drogue. هو كيستعمل la drogue، ولكن تيموت على شي حاجة سميتها الطاسه، يعني هو ملي كيحل عينيه الصباح خاصو يشرب حتى كينعس. يعني alcoolique من alcoolique من الفوق. Oh my God. فولا عندي انا بار في الدار، يعني ولا هذاك الشيء اللي عمره ما دخل عندي الدار ولا عندي. جاب لي بالكوكو هذاك الشيء اللي كيخطر لك على بالك ولا ما كيخطرش لك على بالك يعني. وانت بديتي كتستعملي معاه؟ لا انا علاش؟ حيت انا عندي projet ديالي وهذاك OK خصني نخدم، ما يمكنش. انا شوفي انا واحد الانسانة عندي الخدمة هي ال number 1 في حياتي كيف ما كان. هو تقريبا شحال عنده من عام؟ هو كبير صغير قدو؟ لا ما كبيرش، لا كان كبر مني ديك الساعة تقريبا غير بشي 3 سنين، ما كبرش بزاف. وشوفي beau gosse beau gosse بزاف، يعني واحد طويل. المهم الزين ديال الخليج راه هو زوين بالنسبة للزين هنايا، راك عارفه كي دايرين هما. ايوا المهم السكيري ملي كيفيق حتى كينعس وعطيها الطاسه، الفلوس كاينه، ما عارفاش اش كيخدم، وحنا عارفين بان la drogue صعيب تلقاو في دوك البلدان هو كيجيبها. ايوا كملي. المهم واحد النهار كان جالس معايا انا باللقافه اللي فيا، خليته حتى تكاوا وانا نمشي نهز ليه ال bouc ديالو. مشيت بديت كنقلب، يعني البسطام اللي كيديروا فيه les cartes وكيديروا فيه داك الشيء. اش لقيتي عنده؟ اش لقيتي؟ شكون هو؟ بقيت كنقلب. المهم عنده شي 100 cartes bancaires بعدا، هذه من الحاجة الاولى. ثاني حاجة لقيت واحد بطاقة الهوية اللي هي la carte nationale. هو صح انه ما كذبش عليا في الاسم، ولكن كذب عليا في النسب وفي القبيلة، يعني من البلاصة اللي هو فيها. D'accord. احد القبيلة اللي هو منها ما كيهضروش، كاين غير القرطاس، ما كايناش شي حاجة اخرى. ايوا donc هو القبيلة معروفة تما قباح. Oui. ايوا. صافي انا صورت هذاك الشيء، صيفطو لصاحبتي. الغلط اللي درت هو صيفطو لهاديك، وهاديك كتعرف. المهم صافي قالت لي ما ديري في راسك والو، صافي حتى تجي عندي المرة الجاية وداكشي. المهم مشى دوز لي هاد فلوس. المعلومات لصاحبتك وهي كتعرفها صاحبتي. هذا انا ما فكرتش فيها، زربت الصراحة. وكنت صيفطها هو بعدا ولا اختك في المغرب. تكلخت. هو من واحد النوع ديال انتي ديالي راك ديالي، يعني حتى فاش كنخرج معاه يعني حتى عينك ما خصهاش تدور، يعني خصك تبقي غادا في الارض، انا صارف عليك، انا عاطيك، صافي، يعني انتي ما عندك ما ديري بشي حاجة اخرى. كملي لينا، جيني المفيد دابا اش طرا. المفيد هو انه دازت واحد ال période حتى كنسمع السيد دخل الحبس. يا لهوي، علاش؟ المهم هو واحد الاسبوع كان غبر، من بعد كيصون ليا واحد صاحبو كيقول لي فلان راه تشد. او كيفاش فلان تشد وانا عارفاه، يعني ما 24 ساعة معايا. صح انه هو غامض شوية في التليفون وهداك الشيء ديالو، ولكن ماشي لهاد الدرجة. المهم هادشي اللي كاين. انا تصدمت، قلت لصاحبو ضروري خاصني نشوفك باش تفهمني هذاك الشيء، زعما خاصك تقول لي شنو كاين. قال لي OK. قال لي فلان طلع. المهم قال لي فلان راه تشد وعلاش وعلاش وعلاش. لقاو في النفوذ لقاو واحد كيدفنوا الدروغا وهداك الشيء في الصحراء، كانت بعتهم دورية وشدوهم تما بكميات كبيرة. انا بالصدمة اللي جاتني، جاني بحال تسطيت، واش كنقول واش انا كنت عايشه مع هاد السيد وانا ما عارفاش هاد الشيء، واش غادي يجيو عندي البوليس هاد الفلوس اللي كيتحولوا ليا من حسابه هو. وما c'est normal غادي يقلبوا كلشي. ما عرفتش. المهم دوزت واحد الشهر ديال الرعب. من بعد في هذاك الشهر انا علاش كنقول لكم ردوا البال ملي كتكونوا مع الرجل اللي غامض ما عارفاش فلوسو منين، ما اللي كتخاطروا بحياتكم. كملي. انا صافي وليت جالسة في الدار كنقول دابا غيدقوا عليا، غدا غيدقوا عليا، غدا غيدقوا عليا، ما بقيتش قادرة نخرج. هذاك الشراب اللي عندي في الدار اللي خلى ليا كله شربته، ولا عمرني ما كنت كنشرب معاه بالخلعه، غير باش ننسى، غير كنقول ماشي مشكل يجاوي، المهم ننسى ولا نموت ولا طرا فيا شي حاجة. وزعما ما تدخليش للمغرب وصافي الجميل، صافي تليكيتي عليك. خليني نكمل لك، راه باقي ما كملتش، باقي ما جاش المفيد. واخا قدي عافاك الميكرو ديالك، صوتك من كنسمعو بعيد، انت اصلا كتهضري بشوية. OK صافي. دازت شهر بالحساب، هذيك السيدة كتجي عندي تتقول لي صافي راه ما كاين والو، كوني هانيه، هو راه لا مدنيتو، يعني هو عارف شنو كيدير، هضر معايا في التليفون. بعيدة غزاله. كتسمعيني دابا؟ دابا احسن. كملي. قالت لي صاحبتي السيد راه لا مدنيتو، يعني ما تخافي من والو. عطاتني نهضر معاه في التليفون هو وصاحبو. قال لي شوفي انا انتي زعما بعيد à part، يعني ما عندك مناش تخافي. OK. حكموا عليه بعام ونص بهذيك الكميات اللي شادين معاه بزاف، ولكن كاينه واسطه هنايا، يعني هو عطى فلوس شحال من حاجة، حكموا عليه بعام ونص. فديك عام ونص اموري كلها مشات مزيان، يعني باقي نفس ال salaire كيوصلني، باقي كلشي مزيان، وما عندي حتى شي مشكل مع الدولة. انا مشيت درت محامي، سولت كلشي، يعني حتى شي حاجة ما والو، حتى شي حاجة. مزيان مزيان من الخير. ما مزيانش. انا في هذاك العام ونص كان هذاك صاحبو كيجي عندي كيصيفط ليا معاه المهم هذاك الشيء اللي ناقصني، شي فلوس ما كيقدرش يجيبهم ليا، زعما يحولهم كيجيبهم ليا كاش، شحال من حاجة. هذاك صاحبو في هذيك الوقيته اللي جاني انا وليت alcoolisée، وليت انايا كنسهر، وليت حتى انايا هذيك السهرات اللي كانت انا كنمشي لهم ولا هما تيجيو عندي للدار، والسيد كيصوني صاحبو حدايا، صاحبتي صافي راه معايا فلان وفلانه. واحد النهار كنا جالسين مجموعين كل شيء، ما عقلتش على راسي، فقت الصباح لقيت راسي حدا صاحبو. هادي هي الغلطة اللي درت. هادشي طرا شحال هادي ولا غير مؤخرا؟ هادشي مؤخرا. ساق الاخبار ولا باقي؟ لقيت راسي حتى صاحبو من ورا يومين، هاديك صاحبتي كتصيفط ليا تصويرتي وتصويرة صاحبو في فراشي. صوراتكم ملي كنتو في الفراش؟ واش هادي لعبة لعبوها عليا؟ واش فعلا انا ما عقلتش على راسي ومشيت معاه بخاطري؟ هذه هي علامة استفهام. هذيك la drogue ديال اللي كتنسي complètement وداروها لك خطه. ودابا صاحبتي صيفطتها ليا التصويره comme quoi هي حتى هي كانت سكرانه معنا ودرنا سيلفي، يعني ماشي واش بغات توصل ليا شي message، بغات توصل ليا شي حاجة. C'est pas anodin. ياك واش ياك ما نعستو نتوما بثلاثة مع بعضياتكم؟ المهم التصويره وصلت لراجلي. جاوبيني، واش التصويره بين انكم بثلاثة مارستو في نفس الوقت؟ Oui. كايبر هادشي للاسف. المهم اليوم الصباح كيجيني اتصال من عند السيد اللي انا معاه، تيقول لي انا حرشك حتى افضي الرشاش، يقول لي انا غادي نتيري فيك حتى يسالي القرطاس. بغيت كنقول غير قلت لي بغيت غير نفهمك حتى، قال لي انا ما فاهمه وانت تعرفي شي هذا. قال لي انت وصلتي لحدك معايا وانا عندي ما نقدرش نخرج. غدا الصباح خاصك تهزي الطيارة الاولى تمشي المغرب. انا وليت خايفة خايفة، ولكن نخلي حياتي هنا كلها. الا حياة غتخلي غير قتلك. واش من نيتك كتقولي تخلي حياتك؟ غادي يشدك il va te tuer، قالها لك غيديرها، غادي يديرها. انا كنعرفو غادي يديرها، ما يمكنش. اختي خاصك تمشي في حالتك، الطيارة انا اصلا واحد النهار واحد. واش حتى نتوما تنصحوها خصها ضروري تمشي في حالها؟ وكان وقع بيناتنا غير موقف بسيط وحطوا ليا في جبهتي. كيفاش دابا غادي يسامح ليا؟ ما يمكنش، هذا ما معاش مفاهمه حتى الهضرة ما يمكنش. فعافاكم قولي لي اشنو ندير، ما عرفتش واش نخلي حياتي كلها هنا. ما بقات عندك حياة تماك، عندك الموت اللي كتسناك. خاصك ترجعي في حالتك للمغرب في اقرب وقت. المشكل خاصك تشوفي شي حد اللي تثقي فيه ولا شي، خاصك ترجعي في حالتك للمغرب. ما بقات عندك حتى شي حياة تماك لانه غادي يقتلك. ولكن انا هاد السيد هذا راه ما دارش معايا الخايب، انا اللي طرا. صافي شوفي اللي طرا. باقا كتسولي، باقا كتسولي واش نرجع، واش خاصك ترجعي في حالتك غدا الصباح. الطيارة الاولى خاصك تدخلي فيها المغرب وتغبري واحد العام، تغبري واحد العام، سيري شوفي شي مدينة calme غبري. للاسف المشكلة ما غيخليش ليا حتى الوقت باش. لا تسمحي لي، شنو كنلقاو ديال البنات بعدا وحده غادي l'histoire ديالها معروفة، بعدا هادي كتعرف صاحبتي، زعما نقولوا راه معروفة في ال social media. نعسات مع صاحبو، هي كانت سكرانه نعسات مع صاحبو، داها للصحراء قرا عليها، بلا ما نقول لكم اش دار لها في التيتون، وقرا عليها ضرب عليها بواحد الدقة وخلاها في الصحراء. وعاد تما تعاد لقاوها شي ناس، خرجت للطريق كتمشى لقاوها شي ناس. هادشي جاري به العمل. وضحكوني قال لك هادشي ما كاينش في الخارج، باقي عندهم داكشي في القبائل وباقي عندهم دايرين قانونهم وكيتفاهموا بيناتهم بحال داكشي الصعيد. الدولة ما عندها ما تدخل في هادشي بيناتهم. قالت لك واحد البنت عنده علاقة. الو معايا. قلت لك واش واحد البنت سولاتك في يوتيوب، قالت لي نسولك واش عندك، واش هو عنده شي علاقة بالكفاله ديالك؟ لا ما عنده حتى شي علاقة. واش هي دابا مع خلال على اخر projet سميتها، عندها un projet sur place، عندها visa travail. لا انا عندي كلشي ديالي، عندي passeport، عندي كلشي عندي. هي توريزيا راسها parce que عندها un projet. اختي نقول لك واحد القضية، انا سامعه في هادو، انا نقول لك la vérité، انا اللي سامعه على هادو اللي كينتقموا من المغربيات كيكون شاد معاها مزيان، كدير ليه شي جو ما كيعقلش عليها، يا ما لقاوهمش ويا ما دقدقوهم وفرشخوهم بالعصا وخلاوهم في الصحراء. لا، أنا أكيدة أنه ما يعقلش عليا، أنا عارفة شخصيته ما. غدا الصباح ترجعي في حياتك. الطيارة الاولى مطار محمد الخامس، ومن مطار محمد الخامس غتختاري مدينه، سيري بني ملال، سيري اي مدينة كري فيها براكمه وجمعي وطوي وبقاي très discrète، يعني حتى حد ما يعرفك شكون، ما تجمعي ما والو، شبعي ماكله بالعسل وديري رياضة في الدار، ولا سيري تقيدي في شي salle وضربي الطم واحد العام، غطسي ما يبقاوش يلقاو لك الاثار، ولا الله يرحمك. المشكلة دابا حتى l'appartement ديالي في المغرب عرفها هو، حيت هو اللي واخدها ليا. وانا قلت لك سيري لا، ياك انا قلت لك سيري غبري في شي مدينة اخرى، ما تطيحش على الجن كحل، سيري للشاون تسدي عليك شي بارتما تماك، سيري je sais pas، سيري القصر الكبير، شي مدينة اللي ما كيطيح اللي الناس ما كيعرفوش، سيري الرشيديه. يا حياتك يا غدير هاد الخطة اللي كنقول لك، حيت غيصفيك، غيخليك عبره لمن. دابا نخلي كلشي ورايا ونمشي. خلي لك كلشي. عرفتي شنو؟ فصل الملح وداب، قرصة الملحة ودابت. غدا الصباح مطار محمد الخامس بدون نقاش، وكنتمنى تصيفط لي message تقولي لي مايا راه وصلت مطار محمد الخامس. صيفط لي message باش نطمن عليك. OK، انا غادي نحجز وغنديرها في الطلا وغادي نرجع. ضربت بغيتي ناخذ ال compte ديالك باش نطمن عليك غدا الصباح. بلاتي عافاك ندخل عندك نكتب لك coucou وخلي لي نمرتك باش نسول عليك، واخا؟ خليك معايا. OK. دابا جاوبيني، ملي تقطعي جاوبيني باش نعرف بان صافي ناخذ نمرتك. الله يرضي، heureusement اللي طلعتك. oui، انا راه ما بغيتش نعس، عندنا دابا مهم بلا ما نقول الساعه، ما بغيتش نعس. بغيت نصيفط لك coucou، انا صيفط لك coucou، شوفي جاوبيني وخلي لي نمرتك، صافي؟ خلي لي نمرتك. merci beaucoup. يعني شوفي الله يرضي عليك، كلشي ليه الحل، ولكن غبري ليا واحد. كنقول لك غتهبطي لكازا، من كازا غادي تقلبي على اي طاكسي بيض يديك اي مدينة سميتها ما معروفاش، غتمشي تكري فيها وتبقاي معايا في التليفون باش نطمن عليك. سيري للصويره، هاي واحد السيدة قالت لك اجي للصويره، سيري للصويره، سيري كذا قلت لك سيري اي مدينة ماشي من المدن الكبار اللي كيتسالوا فيها les touristes، صافي؟ دخلي بدلي النمرة عندك، تشعلي نمره التليفون. راهي دابا مع هو ما عنده فلوس و déjà كيطير في هادشي، الا خدمتي هاد التليفون عندك غادي يعرفك فين. يعني شوفي سمعي لي عافاك s'il te plaît، جاني لك l'anxiété. ملي غتهبطي المطار محمد الخامس، الا شعلتي التليفون هذا ديالك هل غيطراك، ما غتخدميش التليفون اللي كتستعملي، اي تليفون كتستعملي ما خاصوش ما ديريش فيه power. غتوصلي المطار محمد الخامس غتلقاي اتصالات المغرب ولا اورونج، تدخلي شري تليفون. كتسمعيني اش كنقول لك؟ oui. شري تليفون بنمره اخرى باش تهضري مع ماماك وداكشي. oui. صافي. لك انا كنقول لك، وهو عنده نمرة ماماك؟ لا، بطبيعة الحال. ما عندوش. لا. صافي، عندك تشعلي تليفونك ديال تماك، تشعليه في المغرب، غادي تشعليه يقدر يعرفك فين، صافي؟ OK مايا، صافي، OK، انا غادي نحجز اول طيارة. حيدي سناب، حيدي كلشي. كنقول لك غدا الصباح غتغبري. وواحد الحاجة اخرى، واحد السيدة قالت لك ما تشريش البي ديالك en ligne. شوفي اش غديري، غتجمعي بوليسك في هذاك الشيء اللي مهم عندك. كنقول لك كلشي تخف الا حياتك، خلي الخرا كله، هزي داكشي اللي مهم، d'accord؟ شوف وشك، سيري directement la gare، شري البي ديالك sur place. غتشري en ligne، انا متاكدة انه غيعرفك، اي حركة غديرها غيعرفها. donc نجمع حوايجي ونمشي للمطار direct. واش بغيتي تصوبي راسك؟ بغيتي ما تعذبيش؟ حيت هذا غيعذبك عاد غادي يقتلك. كي جاتكم القصة ديال هاد السيدة؟ واش عادي هادشي في المجتمع ديالنا ولا لا؟ تنساوش التعاليق ديالكم. يوصل سن التجنيد العسكري في الاخر ديال السنة بابراز انه تدفق سنوي الاشخاص اللي كيوصلوا سن التجنيد في المملكة وصل اكثر من 635 الف، وهو معدل اقل من المعدلات المسجلة في دول 28 من شهر ديسمبر اللي فات. وذكرت المديرية الاسباب الرئيسية المؤدية لوقوع هذه الحوادث حسب ترتيبها، وهي عدم انتباه السائقين.